دماسكو من هنا كل شوي انا دلوقتي بدوس على كل والله حد لعب في الفوليوم بتاعه بس اموت واعرف مين انا اموت واعرف احنا هنعمل ايه دلوقتي مصطفى كامل ما نفعناش هنعمل ايه يبقى عايزين حد تاني اقوى من مصطفى كامل هو اللي يقدر يقضي على الانجليز مدام ان احنا مش قادرين عليهم نجيب سعد زغلول نجيب سعد زغلول صح. هو اللي يقدر يقضي على الانجليز يا رفعت باشا صح يا حناوه فندي صح احنا نجيب سعد باشا زغلول صح. يلا سعد سعد يحيى سعد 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 يحيى سعد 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 يحيى سعد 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 يحيى سعد يلا يا سعد يا زغلول قول لنا كلام يحمسنا العنب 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 أحمر أحمر أخضر أخضر سعد زغلول